وشنو اللي قاعد هنا؟ هذه من الساعة كل صيحة من الساعة. كان مسجل ما جبناه احنا. شو طفارة؟ هيدا خوش طفار هيدا. هذا ما اريد طفار بس ما اخذته من يدي قلت تولي. دا اشوف المخالف منه رحت لهن تظن قضيان يمكن. لا صاير. والله 30 طفار عندي كلهن. ما بين حتى شحن. كاملة طيب. قصة في ورانا بس.